ظنوا بأنهم سيحدون من قدرة فرنسا على استقبال العالم أجمع، وأنهم سيحدون من قدرتنا على التبادل مع الآخرين. إنهم انهزموا في هذه المعركة. من الآن فاليوم وإذ نقف كلنا صامدين في مواجهة الإرهاب، فإننا حرصنا على إثبات تشبثنا بالحرية والتبادل الثقافي، وهو نقيض التطرف والأصولية والظلمية والتطرف الإسلامي. ولقد أثبت التاريخ مرارا وتكرارا بأن الشموليين والمتطرفين الذين يحضرون الموسيقى ويحرقون الكتب ويدمرون التراث هم الذين يسعون إلى تدمير الذاكرة البشرية. إننا في حالة حرب في مواجهة التطرف الإرهابي الجهادي، فلا يمكن القول بأنها حرب حضارات، لأن القتلة لا يحملون أي حضارات. سيكون ردنا بدون هوادة داخليا وخارجيا. سنستهدف العقول المدبرة لهذه العمليات في سوريا، كما سنستهدف اليد المنفذة سواء كانوا في الخارج أو في فرنسا. لكن لا يمكن التغلب على الإرهاب بالتخفي وبأن ننعزل وبتعليق الحياة الاقتصادية والسياسية والثقافية وبحظر الحفلات الموسيقية والمباريات الرياضية. كلا، لن نرضخ أبدا للإرهاب، ولن نتخلى عن نمط حياتنا، لن نستسلم أبدا. ولذلك بعد الحداد ستتحلى فرنسا بنفس روح الكرامة، وستبقى متشبثة بمبادئها، وستبقى باريس عاصمة الثقافة والرياضة. فالثقافة دائما ستجد في فرنسا وطنا لها. دور السينما في فرنسا ستستمر في استقبال جمهور من كل الأطياف. ستبقى المتاحف مفتوحة ليكتشف زائروها تحف تراثنا. فرنسا بلد مفتوح، ما زال مفتوحا وسيبقى مفتوحا أمام كل الفنون وأنواع الموسيقى والأنواع وأشكال الإبداع، وأمام كل الجماهير. فشباب فرنسا المكلوم الذي أثخن بالجراح يوم الجمعة الماضي سيكون حريصا على الدفاع عن هذه الحرية ونمط التعايش هذا. وإن هذا المكان لخير مكان لنلتزم بالصمود هنا في اليونسكو. هذه المؤسسة التي انبثقت عن الإرادة في جمع البشر عبر الثقافة والتعليم، والتي اختارت باريس مقرا لها. إن اليونسكو تعد الضمير الأخلاقي للبشرية، وتأسست على دعم التنوع الثقافي، ويقوم هذا التنوع على أن الثقافة يعاد همزة وصل بين البشر وأراضيهم وتاريخهم. إن هذا التنوع راسخ في فكرة المساواة بين الثقافات، وبأن كل شعب يحمل رسالة فريدة إلى العالم. هذا التنوع يرفض النمط الوحيد ويدعم تنوع الثقافات والديانات، ويجعل من التعليم رافعة للتقدم إلى الأمام. ولذلك فإن اتفاقية 2005 حول تنوع أشكال التعبير الثقافي التي نحتفل اليوم بالذكرى العاشرة
بالغة أهمية. إننا نشدد على أن الممتلكات الثقافية تحمل دلالات ثقافية عالية، وبفضل هذه الاتفاقية دعا اليونسكو الدول إلى دعم الثقافة وعدم تسويق الثقافة. ولهذا السبب دائما ما رفضت فرنسا أن تكون الخدمات المرئية والسمعية والبصرية جزءا من اتفاقية التبادل الحر بين الولايات المتحدة وأوروبا. إننا نصارع من أجل التنوع الثقافي، ولا بد أن نخوضها بينما تجتاح الثورة التكنولوجية كل المجال الثقافي. وستدافع مجددا فرنسا مبدأ الحيادية التكنولوجية، وتطلب أن تنطبق اتفاقية 2005 على الأعمال الرقمية. إنه شرط لا بد ولا غنى عنه لحماية حقوق أصحاب هذه الأعمال. إنني أتيت اليوم أمامكم للدفاع عن التراث والأعمال الفنية التي نتقاسمها والتي أورثنا أجدادنا. وهذه الأعمال الفنية قد تكون عرضة للإرهاب. فقد أسست اليونسكو في 1972 قائمة التراث العالمي، أدرجت فيها أكثر من 1000 موقع، منها 41 في فرنسا، وهذا يعد مدعاة للفخر. إنها خير هدف لمن يسعى إلى إبادة ذاكرة الشعوب. وهنا أقصد بوذا باميان في أفغانستان ومعابد أنكور أو كذلك تدمر. إنه مسعى واحد يهدف إلى تحقيقه الشموليون، أي أن يدمر الذاكرة. يستهدف المتطرفون الأحياء كما الأموات. إنهم يستهدفون كل ما يرمز إلى الإنسانية، إلى إنسانية جمعاء اليوم وغدا وإلى من سبقونا. إنهم يودون محو كل شيء بما في ذلك الشباب والثقافة والحياة، بالإضافة إلى التاريخ والذاكرة. تؤدي اليونسكو دورا بارزا في حماية هذه الممتلكات المشتركة، وهي التي تطلق إنذار الخطر قبل فوات الأوان، قبل وقوع أعمال نهب. إن اليونسكو هي التي تحارب الإتجار بالأعمال الفنية والتحف الأثرية، لكن اليونسكو تقوم أكثر بكثير من ذلك. وأود أن أشكر الإدارة العامة على ذلك. إنها تساهم في إصلاح الأماكن المتضررة في أفغانستان والعراق وفي مالي. وما أزال أذكر زيارتنا مع المديرة العامة السيدة إيرينا بوكوفا، حيث زرنا مدينة تمبوكتو عند تحريرها، وعاينا تدمير الأماكن الأثرية وتدمير المخطوطات القديمة. إنه مدعاة للشرف، إنه مسؤوليتنا أن نمكن دولة المالي من استعادة السيادة على أراضيها، وأن نصلح ما تدميره أو إضراره. دائما ما وقفت فرنسا إلى جانب اليونسكو، لقد سخرت مواردها وكفاءاتها لإصلاح واستصلاح المواقع. وفي 20 سنة نفذنا 70 مشروعا. إننا قادرون كذلك على العمل والتحرك في الشرق الأوسط. بعد تدمير الأماكن الأثرية في سوريا والعراق والذي أثار عواطف جياشة في كل أنحاء العالم، وهنا أقصد تدمر، موقع تدمر، وفضل
مدير هذا الموقع أن يبقى في الموقع، وأعدمه جلدوا داعش بعد أن دمروا أجزاء من الموقع. فعقب هذه الأحداث كنت طلبت من مدير متحف اللوفر الفرنسي أن يقدم لنا خطة عمل، ولقد تلقيت هذه الخطة وتتضمن 3 أولويات أقدمها لكم لليونسكو وستتعهد بها فرنسا. أولاها مكافحة الإتجار بالممتلكات الثقافية. تنظيم داعش حاليا يعطي تراخيص للتنقيب عن الآثار ويفرض رسوما على الممتلكات الثقافية، وهذه التجارة بالممتلكات الثقافية والأثرية تغذي الإرهاب والإجرام. لقد قررت فرنسا أن تدرج في تشريعاتها القرارات الخاصة بالإتجار بالممتلكات الثقافية المنقولة التي غادرت الدول بشكل غير شرعي. تتمثل الأولوية الثانية في منع وصول هذه القطع الأثرية في أيدي الإرهابيين. ستصبح فرنسا ملاذا آمنا وملجأ لهذه الممتلكات الثقافية لكي نخزن الممتلكات الثقافية المعرضة للخطر في هذه المتاحف. إننا نضمن حق اللجوء للأفراد حتى في أحلق الأوقات وفي الظروف الأليمة التي نشهدها. ولكن حق اللجوء يشمل كذلك الأعمال الفنية والتراث العالمي، ولهذا السبب ندرج بندا في قانون لحرية الإبداع قيد النظر في البرلمان. ستقدم فرنسا مساعدتها لوضع خطط حفظ طارئة مع الحكومات المشروعة بما يضمن خروج هذه الأعمال مؤقتا أثناء الأزمات والنزاعات. أما الأولوية الثالثة فتتمثل في الحفاظ على ذاكرة المواقع. ففي السنوات 20 الماضية خصصت فرنسا أكثر من 170 مليون يورو لحماية تراث والمواقع الأثرية في الشرق الأوسط. يستضيف بلدي أكثر من 400 طالب عراقي حاصل على منحة أكثر من 300 طالب سوري. وحتى في الظروف الراهنة أود أن تقدر فرنسا على استقبال أكبر عدد من العلماء الآثار العراقيين والسوريين ليستمروا في عملهم. كما ستساهم فرنسا في ترقيم الآثار التراثية لكي نستطيع إعادة بناء التراث المفقود في شكل ثلاثي الأبعاد لكي تحتفظ به البشرية. لقد طلبت من وزير الخارجية ووزيرة الثقافة أن يحشد جهود المفوضية الأوروبية لتتخذ أوروبا إجراءات مثل ضبط توريد التحف الأثرية وتصديرها. كثيرا ما يدور الحديث حول الملاذات الضريبية الآمنة، ولا بد أن نحرص على القضاء عليها، ولكن لا بد أن نقضي كذلك على الملاذات الأثرية الآمنة. السيدات والسادة، يشكل الحفاظ على التراث إحدى القضايا الكبرى لهذا العصر، ولا بد أن نحشد كل جهودنا وطاقاتنا لنحافظ على هذه الذاكرة. ولكن إشراك
القطاع الخاص حتى لا تكون الموارد الحكومية هي الوحيدة المستخدمة، وبالتالي أقترح أن تكون هناك وحدة هيكلية دولية محددة من أجل جمع المعونات والمساهمات من أجل أن تشكل صندوقا مخصصا للممتلكات الثقافية المهددة بالخطر. كل ما ذكرته بشأن هذه الخطة أقترح أن تستطيع اليونسكو أن تقوم بأن تجعله صكا دوليا مطبقا بشكل كامل. إن منظمة اليونسكو تم إنشاؤها منذ 70 عاما بعد المأساة والهمجية آنذاك، وفقا لمبدأ بالنسبة للبعض هو ضرب من الطوبوية. إن الحروب تولد في العقول، وبالتالي في العقول ينبغي أن نشيد جدران أو دفاعات السلام. هذه هي أو حصون السلام، هذه هي أسس تأسيس هذه المنظمة منذ 70 عاما، باسم بلد تم الهجوم عليه، باسم بلد جميل. أتوجه إليكم اليوم لكي أقول لكم أكثر من أي وقت مضى بأنه ينبغي رفض الخوف والانقسام والكراهية، واختيار الحياة والثقافة والمشاركة والاحترام والكرامة. أمام همجية الإرهابيين علينا أن نتحلى بإنسانية الثقافة التي لا تهزم، وكما قال أندري مالرو، هذا الذي جعل من الإنسان أكثر من حادث عرضي من عوارض الطبيعة، الثقافة. هذا هو سبب نضال فرنسا اليوم. شكرا.